احتفل المخرج المصري مرقص عادل بحفل زفافه على الفنانة اللبنانية ساندرا ديفا بمصر وسط حضور لافت من الفنانين والنجوم المصريين مثل الفنان نضال الشافعي والفنان إياد نصار والفنان محمود الليثي والفنانة إيمان العاصي ومجموعة كبيرة من أهل الفن والإعلام. كاميرا زي كونكت بالعربي كانت حاضرة بالحفل. خلينا نشوف مقتطفات من العرس.